وانت بألف خير، يا رب صحة وسلامة وتحقيق كل الأمان. كل عام وانت بألف خير ويسعد لي صباحك ان شاء الله، تحقيق الأمان ان شاء الله للجميع ان شاء الله. بالبداية كابتن خلينا نتحدث عن منتخبنا الوطني. هو اليوم حيشد رحاله إلى المكسيك، كيف ترى توقيت السفر خصوصا هو في أول أيام عيد الفطر المبارك؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا تحياتي للشعب العراقي وأتمنى لهم كل خير وأيامهم سعيدة إن شاء الله، وتكون أيامهم كلهم خير وبركات إن شاء الله. أكيد يعني المنتخب العراقي تنتظر مهمة صعبة، يعني مباراة حاسمة راح تكون مع إحدى الفريقين البوليفي والسيران. أكيد يعني من خلال رزنامة الاتحاد أنه هاي يعني المباراة يحتاج لها إلى إعداد صحيح وإعداد خاص. وأكيد يعني يوم أمس انتقل الفريق العراقي إلى عمان، ومن ثم طيارة خاصة نقله إلى المكسيك. أكيد يعني راح تكون مدة جيدة بالنسبة للتهيئة للفريق العراقي خلال شهر تقريبا لخوض مباراة الفاصلة إلى كأس العالم. نعم. طيب كابتن، هل تعتقد بأنه هذا المعسكر هو كافي ليتكيف اللاعبون مع فارق المناخ أو التوقيت في المكسيك هو قبل الملحق؟ أكيد هي يعني الأجواء تختلف. يعني تعرف المكسيك هي يعني بعيد عن سطح البحر، ويعني يكون هناك نقص بالأكسجين، فاللاعبين يعانون على طول لكن الاتحاد العراقي يعني خلى هاي المدة أنه الفريق يروح قبل شهر في سبيل التأقلم والتكيف على الأجواء اللي تكون هناك. يعني فارق الوقت وفارق أنه تعرف يعني المناخ وهذا كل الأجواء تختلف عن البيئة اللي يعيش بها اللاعب العراقي، فأكيد التأقلم يحتاج اللاعب يتأقلم حتى يخوض المباراة بشكل جيد. نعم. كمدرب خبير كابتن، اليوم ما هو أهم شروط النجاح في الملحق العالمي؟ كمثلا التدريبات خاصة، الثقة بالنفس، الجاهزية البدنية تكون مختلفة بأعلى رتم؟ أكيد يعني هو من خلال استقطاب المدرب اختار اللاعبين اللي هم أكثر جاهزية للمنتخب. يعني تابعهم بالدوري العراقي، واكيد المنافسه جاريه بالدوري العراقي، اضافه للاعبين المغتربين اللي راح يلتحقون بالمنتخب الوطني. الجاهزيه راح تكون موجوده من خلال يعني وضع البرنامج التدريبي بالنسبه للمدرب، واكيد يعني من خلال انه هذا الوقت يسمح للمدرب انه يجري بعض التدريبات الخاصه، بعض الامور الفنيه اللي يحتاجها الفريق ويحتاجها كل لاعب يعني. نعم. طيب كابتن، بالنسبه لتشكيله الفريق يعني او القائمه المغادره هي اليوم، برايك تشوف هل هي مناسبه او هم الانسب لتمثيل العراق في المنعطف التاريخي، لو ممكن كانت هناك في بعض الاسماء كانت تستحق من المفترض ان تكون يعني معهم؟ والله أنا أعتقد يعني الكادر التدريب المدرب تابع يعني حتى مباراة الدوري تابعها بشكل كبير، إضافة إلى كل مدرب هو له رأي بالاستقطابات والانتقاء اللاعبين. نعم. فأكيد كل مدرب يعني هو المسؤول عن خياراته، وأنا أعتقد تقريبا 90% هي الخيارات اللي كانت موجودة لدى المدرب هي صحيحة. نعم. صح بعض اللاعبين ممكن انه كان المفروض يتواجدون، لكن هذا راي مدرب وهو اللي يختار التشكيله المناسبه. نعم. ايضا الملحق العالمي يعني اليوم بمثابه فرصه العمر لكل اللاعبين، كيف يمكن اليوم الكادر التدريب استغلال هذا الحماس العالي للاعبين وتحويله الى انجاز؟ اكيد يعني احنا اللاعب العراقي على طول يلعب تحت الظروف الصعبه، يعني احنا شاهدنا الان هم انتقلوا الامس بالبر الى عمان. نعم. ومن ثم يروحون الى المكسيك، فاكيد اللاعب العراقي متعود على الصعوبات. هي مباراه راح تكون جدا صعبه بها ضغوط نفسيه على اللاعبين. نعم. نتمنى انه اللاعب العراقي هو على طول يعني من تزيد عليه الصعوبات نشاهده انه ينتفض ويحقق الشيء اللي نعم. يعني يكون على عاتقه. فاللاعب العراقي لاعب معروف يعني بغيرته بحبه للوطن، فاكيد ما راح يفرط بهاي الفرصه. هاي الفرصه ما تتكرر، انه وجودنا بكاس العالم راح يكون يعني من خلال هاي المباراه. فانا اعتقد من المباراه تكون حاسمه
وفاصله، راح اللاعب العراقي ينتفض يقدم ما عنده. نعم. أنا كنت حابة أسأل حضرتك بالنسبة للصعوبات اللي ممكن حيواجهوها منتخبنا الوطني، فأنت برأيك من أخطر الصعوبات اللي ممكن حيواجهوها في هذا المعسكر في المكسيك، هل هي ممكن الإصابات حتكون، لو الإرهاق، لو الضغط الإعلامي؟ لا والله، هو يعني اللاعب من يوصل إلى هاي المرحلة من يعني التصفيات أكيد يعني هو يعني أمامه، هو حاسب كل حساباته وحاسب الصعوبات اللي راح تواجهه. الإرهاق أكيد يعني من خلال التدريبات اللي راح يخوضها المدرب نعم. بالنسبة للجوانب اللياقية والجوانب الفنية، أكيد راح يحس بتعب، لكن تدرين إن اليوم كل مدرب أمامه منهاج متكامل. نعم. من التدريبات البدنية، التدريبات الفنية، إضافة إلى التدريبات الاستشفائية، حتى اللاعب ما يوصل إلى حالة التعب أو يوصل إلى حالة أنه ينصاب اللاعب من خلال التدريبات. نعم. أيضا كلمة تحب توجهها اليوم لأسود الرافدين هم الآن ذاهبين إلى المطار كمدرب وكأب؟ والله احنا يعني على طول احنا نكون دعم لمنتخبنا، اكيد احنا يعني اللاعبين كلهم نحبهم وكلهم متابعيهم وكلهم يعني نشجعهم من خلال طروحاتنا ومن خلال يعني لقاءاتنا الرياضيه. راح يكون يعني كل المدربين اضافه الى الجمهور العراقي، العوائل العراقيه كلها متابعه للمنتخب الوطني من خلال الدعم للمنتخب، وكل شيء احنا نقدر ندعم به المنتخب ندعمه. نتمنى انه يكونون حريصين، يكونون يعني يخوضون هاي الفتره بشكل جدي وبشكل حماسي في سبيل تقديم الافضل، وهي مباراه راح تكون فاصله يعني. نعم. نتمنى انه ما تكون هناك اخطاء تاثر على نتيجه المباراه. ان شاء الله. كابتن، راح نرجع الى جوله 18 ومباراه مؤجله للنفط والشرطه. هذه المباراه تعتبر نوعا ما مهمه جدا لنادي الشرطه حتى يقلص الفارق بينه وبين القوه الجويه. تعرف انت الان المتصدر دوري نجوم العراق القوه الجويه برصيد 55 نقطه. اكيد يعني الفارق النقاط القليل بين الجويه وبين الشرطه، اكيد المباراه راح تكون جدا مهمه، وخصوصا هي هاي المباراه المؤجله. ممكن اذا فاز بها الشرطه انه يكون يقرب بالنقاط الى نادي الجويه، وهذا ما يطمح الى نادي الشرطه اكيد يعني، لانه هو طلع من كبوه المباراه السابقه مع نادي الطلبه بالتعادل، فاكيد يحتاج الى فوز في سبيل انه يكون فارق النقاط اقل بينه وبين الجويه، وهذا هو الصراع يعني نشاهد. والنفط كذلك يعني يريد يبعد عن الفرق المؤخره، لان النفط اليوم تقريبا بالمركز 13 او 12، والنفط ما متعود يعني كل سنين انه يكون ضمن فرق المربع الذهبي، فنتمنى انه تكون مباراه جيده وراح تكون مباراه نديه بين الفريقين ان شاء الله. ايضا مواجهه ثانيه مؤجله من ضمن الجوله ال 18 ما بين الزوراء وامانه بغداد. الزوراء هو صاحب المركز السابع ب 39 نقطه، وامانه بغداد هو في المركز ال 18 ب 21 نقطه. شلون تشوف هذه المواجهه؟ والله يعني نفس مباراه الشرطه والنفط يعني. نعم. لو نشاهد انه الزوراء يريد يعيد الى المربع، يعني الزوراء اليوم بالمركز السابع، وهذا ما متعود عليه فريق الزوراء يعني يكون بالمركز السابع، فاكيد راح تكون مباراه نديه بين الفريقين. اضافه الى يعني امانه بغداد اليوم اصبح بالمركز 18، ممكن انه يهدد ضمن فرق الهبوط، فاكيد يريد يطمح في سبيل تحقيق ثلاث نقط في سبيل انه يبعد عن فرق المؤخره، فراح تكون هم مباراه نديه انا اشوف، وراح تكون مباراه جيده، ويعني راح تكون بها ضغوط نفسيه على الفريقين. يعني اليوم مثلا مباراه الزوراء تكون عامل او جانبها اكثر تميل الى نادي الزوراء كون في ملعبهم. نعم. وارضهم. نعم. ايضا اليوم نادي الزوراء رد يغير من مركزه، وامانه بغداد ايضا اليوم بس يغير من مركزه. اليوم لعب المدربين، قراءه الاوراق راح تكون عند المدربين. اليوم من سيكون الى الحسم اكثر، مدرب امانه بغداد ام الزوراء لؤي صالح؟ والله انا اشوف فريق الزوراء هو يعني بعد ما حقق المباراه السابقه مع نادي الغراف في ملعب الغراف، اكيد 3 نقط كانت مهمه. اليوم يريد يفوز حتى يحقق 6 نقط ويرتفع بها بسلم الترتيب، يعني يكون ضمن الفرق الاربعه والخمسه،
فهذا اللي ما راح يطمح به الزوراء. لكن فريق امانه بغداد انا اعتقد هم راح يكون يعني الى الحافز في سبيل انه الهروب من شبح الهبوط. نعم. لان اليوم امانه بغداد بالمركز ال 18. نعم. فيحتاج الى 3 نقط في سبيل الارتفاع بسلم الترتيب. وايضا هو هذا الموسم عاد الى دوري نجوم العراق. نعم. فما يريد يكرر اخطاء، يعني اخطاء ويكون الهبوط الموسم القادم. نعم. ايضا اذا ما أردنا نتحدث عن المباريات المؤجله، فهناك ايضا مواجهه مؤجله اخرى في الجوله 21، هي حتكون ما بين الموصل وزاخو، حتكون على ملعب النجف. فشلون تشوف هذه المباراه، ويعني لمن ستميل الكفه؟ والله انا اعتقد يعني فريق زاخو الست مباريات الاخيره حقق 5 فوز وتعادل 1 مع الكابتن بعد استلام الكابتن ايوب وديشو تدريب نادي زاخو. يعني انا اعتقد يعني زاخو ما يريد يفرط بهاي بنتيجه المباراه، وانا اعتقد يعني راح تكون مباراه نديه، واعتقد راح يحقق فيها الفوز. لان لو نشاهد الخط البياني لفريق زاخو بدا بالارتفاع من خلال تسلم الكابتن ايوب، من خلال النتائج اللي حققها مع الفريق. نعم. ايضا مواجهه جوله 20 بين اربيل ودياله في ملعب فرانسا حريري، ملعب نادي اربيل، وايضا ارضه وجمهوره. تعرف انت انديه الشمال من الانديه العنيده، وخصوصا في ارضها وملعبها. اكيد نادي اربيل اليوم يعني يحتل المركز الثالث احتمال او الرابع يمكن. ثالث. نعم. اي اكيد. فنادي اربيل يعني يمتلك نخبه جيده من اللاعبين، يمتلك مدرب خبير الكابتن باسم قاسم. نعم. الكابتن رحيم حميد والكابتن احمد باسل. فاكيد يعني ما يريد يفرط بهاي نقاط المباراه في سبيل انه يكون على الاقل يضمن دخوله يعني يكون ضمن المربع الذهبي. فاكيد يعني خارجيه. نعم راح تكون مباراة صعبة، لأن نعم. ديالة من الفرق الجيدة اللي تجيد بالجوانب الدفاعية. نعم. فأنا أعتقد نادي أربيل راح يحقق الفوز بعد ما حقق الفوز على دهوك في ملعب دهوك. كانت مباراة جدا صعبة، فيريد أنه يحقق نتيجة إيجابية ثانية في سبيل أنه تكون يعني يكون ضمن الفرق المنافسة. نعم. كابتن، برأيك كل ما تتقدم الجولات من دوري نجوم العراق تحس انه هذا يصير ضغط اكثر على الانديه، تحس انه اكو صعوبه بالمباريات، لانه اي ضياع نقطه تغير جميع المعادلات والمراكز. اكيد. يعني هي المرحله الثانيه ما بيها تعويض. نعم. يعني على طول نقول احنا كمدربين يمكن المرحله الاولى اذا ضيع من عندك نقط، عندك المرحله الثانيه ممكن تعوض، لكن نعم. المرحله الثانيه ما بيها اي تعويض. نعم. يعني اي خساره ممكن تهدد الفريق اذا كان بسلم ترتيب الفرق نعم. المقدمه او المؤخره. نعم. فانا اعتقد يعني هي بها ضغوط نفسيه كبيره على اللاعبين وعلى المدربين. نعم. وخصوصا اذا يعاني المدرب من خلال تدرين انت اليوم احنا نلعب كل 3 ايام او رابع يوم نلعب نعم. مباراه، فهذا اكيد راح يولد صعوبات على اللاعبين، يولد تعب للاعبين، اصابات للاعبين. فهي هاي الضغوطات اللي ممكن نعم. يعني تكون موجوده نعم. بالمرحله طيب الثانية. كابتن، خلينا نتحدث عن مستوى التنافس يعني للفرق من دوري نجوم العراق، فشلون تشوف هذه المنافسات او مستوى المنافس يعني هذا الموسم مقارنه بالمواسم السابقه؟ والله هذا الموسم يعني انت شاهدين انه تقريبا 8 فرق هي متقاربه بالنقاط، فهذا دليل انه الدوري العراقي اليوم يعني دوري جيد، اكثر من فريق ينافس، عكس الدوريات يعني نشاهد بالعالم او بالدول المجاوره ان النقط بعيده. يعني شاهدين فريقين يحتل مراكز الاولى والثانيه والفرق الاخرى بعيدين، لكن اليوم احنا من خلال التنافس بالدوري العراقي نشاهد اكثر من تقريبا 8 فرق هي تقريبا فارق النقاط قليل، وممكن الفريق بفوز واحد انه يتسلق من المراكز متاخره الى مراكز متقدمه. نعم. كابتن حسن احمد، نورت برنامج صباحكم رياضي، نتمنى الوقت اكثر حتى نتحدث بهواي امور، لكن ان شاء الله في الحلقات القادمه ان شاء الله. انا اشكرك. شكرا جزيلا لك. تحياتنا لك كابتن، نورت.